هسه قد اكو 2 3 4 اثرياء متمكنين ممكن، لكن هذا الاعم الاغلب، الاعم الاغلب الناس البسطاء الفقراء اللي وضعت كل امكانياتها وعوائلها وكلها. وحقق فرد يوم من الايام رجل كبير السن في شارع من شوارع المؤدية الى الحسين ايام النظام، كتلي هالكبرى، ولو ينتقدني قد السامع اللي ما يعرف لغتنا، احنا تعرفون اللغة والمزاج، خلي اللي باوروبا شو يقول علينا. كتلي من هذا القوري مال الشاي الكبير وعلى الحطب شلون صاير اسود، وكيكات هالكبر الكيكه تراب صايرات، وقاعد على النخل على شارع ترابي ويا مرة عجوز، صدق عمر الواحد يمكن بال80 لل90 هو وعجوزه. احنا جايين فايتين بالطريق، اجا اهل الحجية، قال حجية هذول جونا منا البعثيه، خلينا نشرد انا وياك. قالت له اقعد، هي كانت الشعبانيه، قالت له اقعد، اذا نادى المنادي اين الشعبانيون نقول له من عون البعثيون. هذول ثبتوا الحسين، اصحاب رؤوس الاموال انهزمت وطلعت برا ورتبت. هسه خسر له 2 مليون اليوم، فد مشكلة، جزاه الله الف خير، وان شاء الله محروزات عند الحسين.